قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم ومكتئب بيتقابل مع دكتورة بتخليه ينسى ذكرياته السيئة، واللي بيكتشف انها حبه الأول. فيا ترى هي تعرفه ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع جون بعد ما وقف جيون من انها تشوف بوسة يقول يو، وبيكون ماسكها وهي عايزة تبعد عنه، بس نبيجو بيمنعه على طول وبيحذره من انه يقرب منها، وبتكون هتاخده وهيمشي عشان ياكلوا سوا، بس بيعرفها في انه هيشتغل مع يل فترة كبيرة وبيمشي، وعلشان كده هو بيجي ومش عايزة تكون كده وهي تسمع كلامه، فبتعرفه انه بيتجاوز حدوده معاها وبلاش يقول لها اي حاجة، ولما بيمنعها بتجرحه وشايف انها باردة كتير، وعلشان كده بتقول له في انه يلاقي شخص مش بارد وبلاش يفكر في الماضي كتير، وبتمشي وبتسيبه حزين، وبتروح تشتغل في المختبر بتاعها، وهو بيفضل متابعها حزين كتير، خصوصا انه خايف عليها اصلا، وبتروح تمشي وهي حزينه جدا. فبيعدي اليوم مع جيونيا في العمل، وبيكون بيشتري لها قهوه عشان ترتاح، وبتفكر في ان تيو بيحبها، بس وهي بتشرب وتفتكر كلام جون في انه يخليها كويسه وتحبه، وبتفضل مرتبكه وبتحاول تعدي الامر. فبنروح لشين اللي بيكون بيجري وبيتمرن الصبح، وبيروح يشوف الكلب الخاص بيه واللي اتطرد، وده علشان جون هو اللي طرده بما انه بينبح عليه على طول، بس بيقرر انه ياخد حمام، وبيخليه يلبس على طول، وبيكون مفكر في انه اتسرق، اتاري هو اللي بياخد ملابسه، وجون بيتكلم في انه دور في فونه ومحفظته، وقرر يستخدم الفيزا بتاعته لغايه ما يطلع واحده تانية بما ان بتاعته ضاعت اصلا، وبيخليه مرتبك، وبيقرر يرن على هان، وبيعرفه ان جون بيخرج كتير من البيت، وبيقرر يهتم بيه. جون بيطلع وبيلاقي بونج مستنيه وبيفضل مرتبك منه، بس انا بياخده للجراج اللي فيه عربيات كتيره، وبيعجب بيها كتير ومحتار يختار اي عربيه اصلا، وده لغايه ما بياخد العربيه اللي من زمان دي، وبونغ محرج وراكبها اساسا. فنروح لسان اللي بتكون بترن على جيون ومش بترد عليها، وبتقرر تروح تتفرج على بطولة التنس، وبتكون عايزة تشوف جيون، وعلشان كده بتخرج تروح ترمي المشروبات دي، وبتكون هي اللي شربت كتير كده، وبتقرر تودع الست الكبيرة دي وبتمشي على طول وبتساعدها اصلا. واللي هنا جيون بتيجي وبتشوفها، ومن هنا الشباب دول بيجوا وبيتنمروا عليها وعلى الست الكبيرة بما انها بتجمع الكنز الصغير ده، وبيحدفوا عليها، وعلشان كده سان بتوقفها على طول، وبتلاقي جيون اللي بترفض تكلمها وبتمشي على طول. فبتوصل لما بتعرف ان ثانيه اللي ثبت المكان مهمل كده بتتضايق، وشايفه ان الاقامه معاها صعبه، وعايزه انها ترتاح شويه في السرير بتاعها، وبتنام او بتحاول تنام على طول. فبنروح للتحضير لبطوله التنس دي، وبيكونوا ماشيين، بس سونغ بيقرر يرد على الصحفيين كلهم، والمذيعين بيتكلموا على استعداد شين الكبير لمباراه نص النهائي، وبتفضل سان تعدل في كل حاجه ونغ بيعملها، وعاوز يجرب الاحذيه دي، واللي بيكون خايف منها علشان لو اتصف في رجله الرعاه مش هينفعوه، وعلشان كده بيهدده علشان هو محتاج يخفي اسراره. فبيطلع بيتقابل مع جون وعاوز يجيب عقدة تشاسي اون ليه، ولو عمل كده فينفذ وعده معاه اصلا، وبالفعل بيروح تشاسي اون، واللي بتلوم عشان ما اتقابلش معاه امبارح، وكانت مفكره في انه جاي علشانها، بس بيعرفها في انه هنا معاها، وبتقول ان كانت امنيتها تلعب معاه التنس، ولو لعبت معاه وفازوا فاتوقع العقد، وبيتفقوا على ده بالفعل. فهنا شون بيظهر والكل بيرحب بيه، في حين ان جون بيستعد للتنس مع اون، وده في مقابل تحضير شين للمباراه اللي يلعبها اصلا. وهنا جون بيكون لسه كويس في التنس رغم ان عدى 10 سنين على اخر مره لعب فيها، بس بيكون كل ما يحاول يلعب مش بيعرف، وبيجيب الكره في اون اللي بتقرر تجري وراه على طول. فهنا شون بيكون بيلعب، واول ما بيجيب نقطه الكل بيحييه، في حين ان جون بيفضل يلعب وبيكون فاقد كل مهاراته، واللي قصادهم بيتغلبوا عليهم على طول، ومش بيعرف يضرب كره واحده، في حين ان شين بيفضل يكسب في نقط في البطوله اللي بيلعب فيها لغايه ما بيفوز، والكل بيحييه على طول. ولما جون بيضرب الكره بيفرح وبيقع على الارض، وبيكون مش مصدق انه استخدم ايده بعد غياب كتير. فهنا جيون بتفوق وبتكون اتاخرت كتير، وبتروح ترن على هان اللي بيعرفها في انه سامح بيخرج شين اصلا، وبتقرر تروح تمشي، بترن على امها وبتعرفها في انه يون لوحده وتروح تجيبه، واما بتشوفها بتحاول تتخفى منها، وبتروح تخبط تقع بالعجله بتاعتها دي وبتتصاب على طول. فبنروح لسان اللي بتشوف صوره شين وبتكون متضايقه منه وبتحاول تبوظها، بس جون بيشوفها وبتكون بتخاف، بس بيكون بيشوف نفسه في نظارتها وبيكون تافه كتير حرفيا. ولما الامن بيجي بيطلعها على عملياته في الصوره دي، فهنا الكل بيروح يحييه على طول، وبيكون اتصاب في رجله، بس صن بتلومه علشان اداؤه كان وحش، وان بكره المباراه النهائيه وده هيأثر عليه، وعايزاه يكون كويس وبلاش يكون وحش. واللي بتسمع ده يا جيون، وبتروح تسال هونغ على جون واللي مش عارفه هو فين بالظبط. فبنروح لشين اللي بيروح ياخد ادويه لعلاج الجروح اللي عنده، وبيعدل الحاجات اللي حوالين منه. ومن هنا جيون بتوصل وبتتكلم على نفسها في العمل، وبتكون لسه ما شافتهوش وشايف انها بتعيش حياه مرهقه اصلا، وبتروح
تخبط في شان وبتشوفه وبيحزن علشان الباب بتاعه اتكسر وبيبكي عليه عشان الوسواس اللي عنده ده، وبيحزن بشكل كبير على الباب بتاعه اللي اتكسر ده، وبيروح يتكلم معاها على ان بكره المباراه النهائيه ولو خسر هيخسر 100 مليون وين، وبالاعلانات وكل ده ممكن يوصل لمليارات، وبيصعب الامر حوالين منها، وبتقرر انها تاخده وتقويه بالحاجات النفسيه اللي عنده علشان يعرف يكون كويس بكره في المباراه اللي هيلعبها دي. فبتروح تعزمه على الطعام علشان ده بيكسر النحس عنده، وبيقرر يخليها تاكل معاه، ومش عارف هي بتوصف الطعام بشكل وحش كده ليه، والحقيقه انه ما كلش ده قبل كده، وبيكون ضحك عليها وما كلش في الحقيقه، وبيروح ياكلها كل حاجه هو عايزها علشان هو بياكل بالعيون بما انه رياضي، وبتشكر في الطعام اللي بيطلبه وعاوزه يكون هو اللي مالك قراره وينفذ كل حاجه بنفسه. وفجاه بيجي ميعاد ممارسه الرياضه اصلا، فنروح لجون اللي بيكون بيعزم سونغ ونام ويو، وبتروح تتكلم سونغ معاهم ان الميداليه اختفت من عندها خاصه ببرج ايفل، ولما بتساله بيضيع الكلام على طول. فبنروح لشين اللي بيعرف جيون انه عمل ده علشان يخليها مبسوطه، وشايفه انه بيهتم دايما بمشاعر الاخرين ولازم يركز على نفسه، وشايفه انه بيلعب بشكل احسن وبتخليه يفرح كتير. وبتروح تمشي وبيمارس الرياضه اصلا، وبيقرر يجري معاها وهي في التاكسي عشان يوصلها للبيت، وبيفضل يجري بشكل كبير وعاوز انه يوصلها، وبيفضل يعمل ده على طول، وكل ما بيمشي قليل اجره التاكسي بتزيد عليها، خصوصا انها مستنيه يوصل، ولما بتشوفه بتفرح وبتقرر تدفع عليه، وده عشان تحسسه انه عمل انجاز، وبتشكره على انه وصلها للبيت، وبتشوف اللي على وشه وبتروح تمسحها عليه، وده بيأثر فيه كتير. وفجأة بيجوا رسائل من المطعم بالمبلغ الكبير اللي اشتراه، وعلشان كده بتتمنى للتوفيق في المباراة النهائية، وبتمشي وكل شوية اتخصم منه مال، وعشان كده بيرن على جون وبيكون بيستخدم بطاقته، وبيعرفه انه شايفه بما انه مش في المشفى، وبيروح يشوف سلسلة المفاتيح وهيرسل جيون بس بيمنعه على طول انه يبين الميدالية خاص بيها. وفجأة هما مريحين الشخص ده بيجي، ومن الواضح انه مش كويس خالص، وبيفكر في انهم بيخبوا بعض ومش كويسين، بس بينكروا على طول، وجون بيروح ياخد منه سلسلة المفاتيح خاصة بسونغ، وبيتكلم مع طفولتهم سوا، وان جون كان بيهتم بيه على طول وبيكون كان كويس معاه، وبيعرفوا ان الفوز مش مهم على طول، الاهم الاستمتاع، وعلشان كاشن بيقرر تحويل حلمه لحقيقة، بس جون شايف انه مش عارف يعمل حاجة ومحتاج يفهم مشاعره بس، وبيفتكر اللي عمله انه يفضل بين الحدود وبلاش يتجوزها، وبيتجادلوا سوا هما الاتنين. فبنروح لسان وهي مع يون وبتقول ان جون بتتجاهلها على طول عشان بقت شخص مختلف، وبقت دلوقتي انانية وباردة تجاهها، بس امها بتدافع عنها علشان هي بتتظاهر بس، اما هي طيبة وزي ابوها، خصوصا ان ابوها انتحر قدامها وهي شافت ده وبقت بتهتم بيهم من وقتها اصلا. فجون بيشوف الجرح اللي حصل له من جيون وبيروح يتابع تمرين اون وبيفكر في حاجة، فبيعدي اليوم وسونغ بتشوفه انه نايم، بس ده بيكون بونغ اصلا، وده علشان جون عارف يخلي اون تمضي العقد مع هونغ، بس بيروح يقدم استقالته وبيكون ضحك عليه علشان هو عامل وكالة خاصة بيه هو واون، واللي اون هتكون معاه فيها، وبيخلي هونغ مصدوم كتير، وبيروح يفكرها تعمل ايه عشان تكون كويسة من تاني. فان بيكون مع هونغ ومديرهم وجيون بيتكلموا على الوثائق اللي كانت معاها، وفي شنطة اتبدلت مع جون، واخر يوم لارسالها النهارده، وبتحاول تاخدها بس مش عارفة ومش عارف تعمل اي حاجة، وبتمشي تروح عشان تجيب رقم شين واللي بيكون الكل في المباراة، وعلشان كده بتروح جري وبترن على صن وبتعرفها في انها عايزة تجيب الوثائق من البيت اصلا، وبتقرر تبعت لها رقم السري. ومن هنا شين بيفكر في كلام جون وفي كلام اخونا يحقق كل حاجة، وبيقرر ما يكملش وبيسرع في الحاجة اللي عايزها. فجون بتقرر تدخل البيت رغم انها كسبت اصلا، وبتروح تدور على شنطتها في كل مكان وهي متوترة اصلا. فانا سونغ وتايو بيلاقوا ان جون مش موجود وبيتصدموا، في حين ان جيوم بتكون اخدت على الكلب وعايزة تشوف حاجة جون، فصن بتلوم شين على اللي عمله وانه كان هيخسر وانه يتخليه يتأهل، بس بيقرر يمشي عشان هو زهق، وبتكون بتضغط عليه جدا. فجيوم بتدور في كل البيت وبتقرر تدخل اوضه جون الاصليه وبتشوف صوره وبتشوف شنطتها، وبتيجي ماشيه بيكون شين وصل، واللي بيقف عشان في بنت موجوده، وجون بيجي وجيوم بتتخفى في الشنطه، وسام بتظهر قدام شين وبتصدمه كتير وكلهم بيستغربوا، والجزء بيخلص على هنا. فترى اللي يحصل في علاقاتهم دي ده هنعرفه الجزء الجاي، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.